بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. لا زلنا في طبيعيات المرحلة الثانية، الفصل السادس، الضوء. الموضوع الأول: طبيعة الضوء الجسيمية والموجية. يعتبر الضوء من أكثر الظواهر الفيزيائية التي تشعر بها حواسنا، إذ أن إحساسنا بالضوء هو الذي يمدنا بمعرفة شكل وحجم ولون العالم المحيط بنا. وقد لاحظ الإنسان أن الضوء ينبعث مثلا من الشمس والأجسام الساخنة والبرق، وقد حاول الإنسان منذ القدم دراسة طبيعة الضوء وخواصه، وقد حظيت هذه الدراسة باهتمام العلماء. لكن السؤال: ما هي طبيعة الضوء؟ قد ظل واحدا من أصعب الأسئلة الفيزيائية في ذلك الوقت، فقد ظهرت في نهاية القرن السابع عشر نظريتان لتفسير طبيعة الضوء، وهما: أولا النظرية الموجية للعالم هايكنز، اثنين النظرية الدقائقية الجسيمية للعالم نيوتن. إذا اعتقد نيوتن أن الضوء عبارة عن دقائق مادية تامة المرونة صغيرة جدا ذات سرعة هائلة تنبعث من المصدر المضيء إلى جميع الاتجاهات وبخطوط مستقيمة في الفراغ والأوساط الشفافة، وقد سميت هذه النظرية بالنظرية الدقائقية أو الجسيمية. وقد استطاعت النظرية الجسيمية أن تفسر كيفية تكوين الظلال والانعكاس في الضوء، لكنها فشلت في تفسير ظاهرة الانكسار وقوانينه، لأنه اعتقد أن سرعة الضوء في الماء أكبر مما هي عليه في الهواء. لكن تجارب العالم فوكو أثبتت بعدئذ عكس ذلك، إذ وجد أن سرعة الضوء في الهواء هي أكبر من سرعة الضوء في الماء والمواد الشفافة الصلبة الأخرى. وقد استطاع العالم هايكنز في عام 1670 أن يضع النظرية الموجية للضوء، واستطاع أن يفسر قوانين الانعكاس والانكسار، علما على أن الضوء حركة موجية تنتشر في الأوساط الشفافة كما تنتشر الموجات الميكانيكية على سطح الماء الراكد. وفي عام 1803 أجرى العالم يونيك تجاربه الشهيرة في التداخل والحيود، مما كان له الأثر الكبير في تدعيم النظرية الموجية، وبذلك تعززت مكانة النظرية الموجية. وفي عام 1864 قدم العالم ماكسويل نظريته حول وجود الموجات الكهرومغناطيسية، فإن الضوء المرئي هو عبارة عن موجات كهرومغناطيسية تسير بسرعة مقدارها 3 في 10⁸ متر على السكند في الفراغ. وقد تمكنت النظرية الكهرومغناطيسية إلى ماكسويل خلال القرن التاسع عشر من تفسير معظم الظواهر الفيزيائية المعروفة. وفي بداية القرن العشرين ظهرت ظواهر فيزيائية لم تستطع الفيزياء الكلاسيكية النظرية الموجية تفسيرها، مثل ظاهرة إشعاع الجسم الأسود، والظاهرة الكهرومغناطيسية، وظاهرة كومبتن. ولحل معضلة ظاهرة إشعاع الجسم الأسود تقدم العالم بلانك في عام 1900 بنظرية جديدة، نظرية الكم، والتي تعد تحولا جذريا عن المفاهيم الكلاسيكية السائدة آنذاك، إذ افترض أن الإشعاع لا ينبعث بشكل مقادير مستمرة، وإنما بشكل حزم محددة من الطاقة تسمى كمات أو فوتونات، وأن طاقة الفوتون اللي رمسها E تتناسب طرديا مع تردد الإشعاع. تردد الفوتون F حسب العلاقة التالية: ال E يساوي إن H في F. H ثابت بلانك ويساوي إن 6.63 في 10⁻³ 34 جول في السكند. وأن التردد يرتبط بالطول الموجي لمدة حسب العلاقة ال F يساوي إن C إلى لمدة، حيث لمدة تساوي إن طول الموجي وسي سرعة الضوء في الفراغ، وتساوي إن 3 في 10⁸ متر على الثانية. سؤال: ما هي النظرة الحديثة لطبيعة الضوء؟ إن النظرة الحديثة لطبيعة الضوء تأخذ السلوك الثنائي الموجي والجسيمي، إذ يظهر الضوء سلوكا موجيا في بعض الظواهر وسلوكا جسيميا في ظواهر أخرى، أي أن طاقة الإشعاع تنتقل بشكل فوتونات يقودها باتجاه سيرها مجال موجي، إلا أنه في تجربة معينة يسلك الضوء أما سلوكا موجيا أو سلوكا جسيميا، ولكن ليس كلاهما في آن واحد. إن الطول الموجي المصاحب للفوتون يعطى بالعلاقة التالية: لمدة تساوي إن H إلى B. H ثابت بلانك
وفي زخم الفوتون، أي أن الطول الموجي المصاحب المرافق للفوتون يتناسب عكسيا مع زخم الفوتون، يتناسب عكسيا مع زخم الفوتون. وصلى الله على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين.